ما توديش ولادك جيم عشان الكابتن مراهق هيتحرش بيهم، ما توديهمش مدرسة عشان العمال والمدرسين مراهقين هيتحرشوا بيهم، ما تسمعهمش اغاني شعبي في الشارع علشان خاطر الاغاني الشعبي هتغير سلوكهم. طب ما تفرجهمش على افلام عشان خاطر في زي عمرو يوسف وغيره وغيره عايزين سينما جريئة. طب اعمل ايه؟ امشي من البلد. امشي من البلد يعني احنا وصلنا لمرحلة ان احنا ما نمنعش الغلط، نمنع نفسنا. يعني خلاص ده فكر بعض الناس اللي موجوده وسطنا في المجتمع دلوقتي. ما توديش ولادك المدرسه علشان المدرسه هيتحرشوا بيهم، طب ما تنضفوا المدرسه. ما توديهمش جيم علشان الجيم هيتحرشوا بيهم، طب ما تنضف الجيم. طب ما تشوف انت بتشغل مين. ما تروح تبص على بعض المدارس وعلى بعض الاماكن، في ناس انت بعينك كده كبني ادم بتبص في هيئتهم كده تعرف انهم لا يصلحوا العمل. انت بقى كمكان شغلتهم ازاي؟ عشان عايز بس توفر وخلاص، عشان مش عايز تمشي قانوني، تعمل لهم تحليل مخدرات، تعمل لهم فيش تتاكد اذا كان دول يصلحوا للعمل ولا لا. ما اجي انا اقول نضفوا الكلام ده تقول لي ما تسمعهمش يا عم، انت معترض على الشعبي ما تسمعهمش، معترض على الافلام ما تشغلهاش، معترض على الجيم ما توديش. يعني انا علشان عايز الصح انا اللي امنع نفسي والغلط يفضل منتشر في المجتمع؟ ولا الفئه بقى دلوقتي اللي هي بتطلع على السوشيال ميديا عايزين يعملوا مشاهدات، فيعمل ايه؟ يجيب لك واحده لابسه مش لابسه يحطها لك في بدايه الفيديو عشان انت تخش تتفرج على الفيديو، فيطلع لك بعد كده يقول لك بص عيب اللي هي بتعمله ده. لا وحياة امك عيب اللي هي بتعمله ده، ومش عيب ان انت تروح تجيب الفيديو وتعيد نشره وتصدره لنا في الاول علشان تخطف نظر الشباب المراهق وتوريهم الحاجات الزفته اكتر عشان انت تعمل كام دولار اخر الشهر. طب ما تحترم انت نفسك، اتكلم عن الفئة دي من غير ما تحطها في فيديو.